السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وافضلها يا رب. وبما ان في ايام العواشر، كنتمنى لكم عواشر مبروكه، تدخل عليكم الصحة والسلامة والرزق وكل ما كتمناو. معكم الشيف مليكة من قناة مليكة همام. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفة اللي غنشارك معكم اليوم هو كتف ديال الغنمي بالمخضر بال croquettes ديال البطاطا حلوة والشريحه. قبل ما نبدا معكم الطريقة والمقادير، الا كنتو اول مرة كتشوفوا الفيديو في القناة معايا، ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناه. هنا في طبق خديت تقريبا قياس معلقه عامرة ديال السمن وقياس معلقه صغيرة عامرة ديال السكينجبير. انا المعلقة اللي كنعبر بها راه قياس نص معلقه، وكذلك كما كيبان لكم قياس معلقه كبيرة صغيرة وشوية ديال الخرقوم، نص معلقه ديال البزار ونص معلقه ديال.